يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وياكم اخوكم احمد ابو شعر. طبعا اليوم ضاف زارنا اخ عزيز وغالي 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 علينا. الله يرحم والديك. الاخ العزيز ابو فواز من الكويت، عيد الفحماء. يا اهلا وسهلا بك وشرفتنا وعلى الراس، وان شاء الله ما قصرنا بكل الهلا بك. والله والنعم فيك وفي ربعك كلهم الله يسلمك. واهل العراق كله. الله يشهد يسلمك. الله. الله يسلمك. يعني الكل للامانة شفنا يعني كرم، يشهد الله، يعني ناس ما نعرفهم حتى بالشارع يجيك يعطيك الشاي، هذا من محبة يعني، يشهد الله. والنعم فيك ولا هي غريبة عز الله على اهل العراق كله. انا للامانة جيت عند اخوي احمد، واخوي احمد عزيز وانتم كلكم عزيزين يشهد الله، ودنا نوصل كل واحد ببيته يشهد الله، بس عاد اللي يقول عاد احمد ان شاء الله يكفي عنكم كلكم، انتم اخواني وكلكم ربعي. اهلا وسهلا بك. انا للامانة جيت وصراحة فيني شوية يعني شوية شوق على هالطير المبروك الله يبارك له، اللي هو الكاسح. الكاسح يعني يعتبر من الحمام الطيب للامانة يعني، والحمام الطيب عند ناس واجد الله يبارك لهم، كل حلاله طيب عنده، بس يعني احنا نتكلم كنتائج وكهذا. طبعا نقصد ابو، طبعا الكاسح هو تبزير اخونا الغالي البطل سامر اللامي، وفايز عند اخونا البطل سامر اللامي. ابو الكاسح تبزير اخونا ابو فواز، وام الكاسح تبزير الاخ العزيز ابو فواز. اي نعم، والحمام هذا للامانة يعني انا مسكت عليه ليش السلالة هذه بالذات؟ يعني السلالات الطيبة واجد، بس الواحد يعني اذا تخصص بالشيء افضل صراحة. وبعدين يعني انا تفاجات صراحة عند اخونا احمد بال Ace Pigeon، يعني ما شاء الله اول مرة ادخل loft للامانة، يشهد الله اني ما اجامله، اول مرة ادخل loft كله Ace Pigeon. يعني احمد ما شاء الله احنا نزرع هو ياخذ الثمر على قولته. عسى الله يوفقه. الله يسلمك. وكل واحد له رزقته سبحان الله الله. يسلمك. وهذا الطير ها صراحة من أشهر الحمام يشهد الله. يعني أنا أحبه صراحة. إيه بمكانه هو. شوف ما شاء الله راسه جدا جدا مميز صراحة الطير هذا، وجسمه مميز ما فيها كلام، بس الراس هم ما شاء الله تبارك الرحمن. دائما الحمام القطع النادرة هذه الطيبة وكذا، إذا طاحت بيد واحد يعرف ينتقي الأجود منها هو اللي يغلب. قدامك ماشي. فواز، إيه. قدامك. تاخذ يا معك بعد الكويت. راس. لا الله والله الله. تقول بالله عليك. يزيدك ما نقصك يا الله بعد يسلمك. راس. عسى الله يزيدك والنعم من خير. والنعم منك. وهذه والنعم. بركة. والنعم. الحمام اللي يطلع من رجال ويقعد يفوز عند الناس هذه بركة من الحمام ومن اهله ومن اصحابه وكذا، عارف شلون؟ وكل واحد له رزقته طبعا. احنا نتمنى التوفيق للجميع، بس هذا من الحمام صراحة اللي انا تشوقت لشوفته صراحة. هذا الطير بطل، ويعني صراحة خدم سلالته ووفى لها صراحة. ابو فواز انت الراعي الاول، انت الراعي الاول، انت أيوة. زرعت واحنا حصدنا. والله كلنا نحسب، الله بس يسلمك. سبحان الله التوفيق عند الله. الله يسلمك. يعني انا ممكن اعطي ناس ممكن ما يتوفق. الله يسلمك. هذا بركة يعني، والبركة من الله مو منا احنا، احنا نجتهد قد ما نقدر. واحمد ابو فواز يستاهل، العيال الله تستاهل. يوفقك، الله يوفقك آمين. بالدرجة الاولى، والله يوفق يوفقك. الاخ العزيز سامر اللامي. والنعم سامي، والنعم. الحقيقة اللي هو يعني يفكر طبق إيه. جمع الحمام الاب والام وركبهم، وانا فضله نهائيا. والتوفيق للجميع والتوفيق لكل واحد اخذ من عنده هذا الطير. وانا كنت عامده ترى اخونا سامي يذكرها هو يمكن، إيه. كنت اقول له لا تركبهم، يعني دخلهم على الحمام اللي عندك يعني، بس هو ركبهم على إيه، شطارة شطارة منه. منه. وما شاء الله وسامي مبروك واحمد مبروك، الله يعزك. وان شاء الله الله يعزك. صلى الله يهنيه فيه. الله يعزك. بس طير للامانة يعني جميل جدا، صلى الله يبارك الله لك يا يسلمك. احمد الله يسلمك. ويعوضك باحسن الله منا يعزك. بعد الله إن شاء يعزك. الله. والله الله يهنيك. فوز قدامك يا بعد والله راسي. العظيم اخذه وبزره والله العظيم عندك كنا الله عندي يعزك. يشهد الله الله، يعزك. ولو الله اني ابي والله ما استحي اخذه الله وامشي، يسلمك. ما عندي، بس عسى الله يوفقكم كلكم ونتمنى الفوز للجميع. آمين. وما شاء الله تبارك الرحمن، واحمد والله يملك افضل حمام يعني للامانة من ابطال معين، اخذ ما خلى احد بالخليج كله. الله يسلمك. والله انا اول مرة يشهد الله يمكن ربعي يعرفوني. صادق. والله ما يعني انا قليل زيارات بس Ace Pigeon كله يعني هذا شيء مميز صراحة. الحمد لله. عسى الله وهو ما جابها الا بتعب يعني مو ببلاش الله يعني. يسلمك. عسى الله ان شاء الله لا يخيب تعبه الله هو يسلمك. ومن يسمع يا رب. شرفتنا إي والله. شرفتنا ابو فواز. والله بيض الله كل وجهك انت الهلا وربعك بك. كلهم. كل الهلا بك. كلامك كل الهلا بك. طيب. الله يعزك. نومتنا الله يعزك. عندك لا، على وغديت راسي، على راسي، وعشيت على راسي. ومشرفينا ما على تخلينا. راسي أبو فواز. وافي وافي يا على احمد. راسي، عسى على الله راسي. يوفقك. والله والله غريبة. نورتنا وفرحانين جدا والنعم، جدا والنعم. جدا بك. خشمة، الله يعزك، خشمة. الله يعزك. يا الله بعد يعزك راسي. أبو فواز. تسلم، الله تسلم يا يعزك. احمد. كل الهلا بك. عسى الله يوفقكم كلكم ان آمين. شاء الله، آمين. وكلكم ان شاء الله يصير عندكم احسن بعد من الكاسح يا رب يا كريم، آمين، آمين. ويوفقكم ان شاء الله. تحياتك أبو فواز، تحياتك. شكرا الله يرحم لي والديك. شكرا. مشكور يا احمد.